وأخيراً حدوق شوكولاتة دبي الترند. yummy، شكلها بتشهي. wow كتير لذيذة. انا حطيت زيت اهو. ريمي وطي صوت التلفزيون، بدي صلي. حاضر ماما. ريمي شو عم تاكلي؟ هي شوكولاتة دبي، رفيقتي جابت لي إياها من السفر. ياي ممكن دوق؟ للأسف خلصت. ها خسارة، كتير كان نفسي دوقها. الله أكبر. ها شو بدها ماما؟ يمكن بدها إياكي توطي صوت التلفزيون. الله أكبر. لا يمكن قصدها تسكري الشباك. الله أكبر. ها يمكن بدها إيانا نوطي صوتنا، صوتنا عالي. الله أكبر. ما حزرتي، إجابة خاطئة. شو عم حذركم فوازير رمضان انت وياها؟ قوموا الأكل على النار انحرق بسرعة. يلا قايمة. ماما ممكن أطلب منك طلب؟ تفضلي، خير إن شاء الله. بدي أطلب هاي الشوكولاتة اللي كانت عم تاكلها ريمي، بس شوي غالية. بكم يعني؟ يمكن 200 250. نعم؟ لا طبعا، انت سويها بالبيت لو كتير نفسك فيها. طيب ماما بعملها، ليش لا؟ عندي كل المكونات. أول شي بدنا نحمر الكنافة مع شوية زبدة ونحركها لحتى تتحمر وتبدأ الريحة اللذيذة تفوح. بعد ما حمرنا الشعيرية بنضيف الفستق الحلبي الفريش يلي أهلي ناسينه بالثلاجة من السنة الماضية، فقلت لحالي حرام نرميه، إجا بوقته. هلأ منضيف الشوكولاتة الملونة، ويفضل تستعملي شوكولاتة غالية. هاي الشوكولاتة ماما جابتها للضيوف فأكيد طبعا غالية. وهيك صارت الشوكولاتة جاهزة لنحطها بالثلاجة. صرصور please ساعدوني ساعدوني ساعدوني، please لا تقرب على الشوكولاتة، please لا تقرب عليها، please. الحمد لله ما قرب على الشوكولاتة تبعي. That's what it's about right there, folks. WWE title. سمسم بعد شوي حتدوق أطيب شوكولاتة دبي بالعالم، صنع في المنزل. ومين صنعها في المنزل؟ الصرصور؟ أي صرصور؟ الصرصور اللي فوق راسك. ساعدوني ساعدوني ساعدني سمسم please ساعدني. طيب اهدي مشان اقدر ساعدك. خلص فتحي عينك، راح الصرصور. متأكد انه راح؟ استني لا تتحركي. آه يا عيني كتير عم توجعني، بس معلش فدا الشوكولاتة، خليني أقوم شوفها أكيد جهزت. ها؟ مين حط دجاجة على الشوكولاتة تبعي؟ كيف صارت عينك سكرة؟ الحمد لله ماما، مو مشكلة عيني. شوفي شو صار بالشوكولاتة تبعي، تعبت فيها وكنت بدي نزل الطريقة على اليوتيوب بس فشلت وراحت عيني. سلامتك، معلش بترجعي بتعمليها مرة تانية إن شاء الله. شو سكرة؟ هي هي الشوكولاتة؟ ليش هيك شكلها؟ كأنه الصرصور قرر ياكلها قبلك. ليش أنت أكلت منها قبلي؟ ها؟ شو قصدك؟ خلص يا ولاد، شو سكرة؟ ما بدنا ندوق الشوكولا؟ yummy، طلعت كتير لذيذة، رائعة. ايه والله فعلا لذيذة. بدك تدوق سمسم؟ طيب. خلصت الحمد لله. ها؟